السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. مرحبا بكم في موديلات اليوم، موديلات كنادر الصيفية. قبل ما نبدا la vidéo ما تنساوش الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبدا لكم باول موديل، هاد القندورة اللي جاية روعة بقماش الساتان ايطالي. اما الموديل الثاني هذه حاجة simple بقماش الفيبران décharge. اما هاد الموديل هادي بقماش noisette. كاين هاد الموديل بهاد القماش لا داير حاله، وفيه بزاف les modèles. هاد القندوره بقماش الفيبران. اما هاد الموديل هادي بالتيل ف les manches وبقماش الكراب froissé. اما هاد القندوره هادي بقماش الفيبران. ايضا هاد الموديل بقماش الفيبران. واخر موديل معنا حاجة simple بقماش ال viscose. كان هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم. ببقى غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وتلقاو فيديو اخر مع موديلات اخرى، ومع السلامة.